นี่ไงเขาบอกเดี๋ยวเขาจะทำเลือดมาบูชาแล้วคุณออกไปนะที่คุณบอกคุณรออยู่นะโอเคไหมตามนั้นนะอะไรเป็นอะไรตอนนี้ยังอยู่ไหมเห็นเป็นแบบนี้ไหมคะที่เห็นอยู่บ่อยๆมีร้ายแรงกว่านี้ไหมคะไม่มีครับ صور هذا المشهد في سنة 2017 وتحديدا في إحدى القنوات الإخبارية في دولة تايلاند. طبعا كملوا المقطع للأخير وراح تنصدمون بالشيء اللي راح أقوله لكم. وطبعا قبل ما نبدأ بالمقطع حطونا متابعة وحطونا لايك على مود تصيرون من عاد تكريس القصص وتعالوا ويانا خلينا نبلش. شنو هو الشيطان؟ أن الشيطان شكل إلى وجود صورة حيوان، أن الشيطان يتصور كصورة النمو صارعون. طبعا مثل ما شفتوا قدامكم هاي البنية فنانة مشهورة استضافوها احدى القنوات التايلاندية. فهاي البنية يقولون حسب المصادر يقول هاي مني جت اول ما جت يعني لقاها عادي يعني تسولف ويانا ويعني وتعطينا معلومات حلوة وشي. ورا ساعتين إلى 3 ساعات من اللقاء هاي البنية يتغير وجهها وملامح وجهها 180 درجة. قرب لي إذانك خلي أسولف وياك. هاي البنية قامت تردد كلمات ما مفهومة زائد اسمع له هاي الأقوى نبت على المقدمات البرامج قالت له انطيني الدم مالت الخنزير. นี่ไงเขาบอกเดี๋ยวเขาจะทำเลือดมาบูชาเขาจะทำเลือดมาบูชาให้เอาไหมแล้วคุณออกไปนะที่คุณบอกคุณรออยู่นะโอเคไหมตามนั้นนะอะไรเป็นอะไรฮะคุณมาจากไหนมาจากไหนมาจากไหน وعادت هاي الكلمة من 3 مرات إلى 6 مرات. هناك المقدم مالت البرامج حاول أن يتقرب من عده وهي قامت تهرب وتصيح من عده. والشي الأغرب من ذلك مقدم البرامج انطاها قلادة ورادي يعطيه إياه وقامت تصيح عليه بشكل غير معقول.ออกไปไหมออกไปสิออกไหมออกไหมออกไหมออกไหมคือตัวนี้ตัวเขาสั่นมากเลยนะออก طبعا الموجودين هناك اللي هم الاثنين مقدم برامج والمذيعة موجودة هناك انصدمت صدمة ما مصدومة كلها بحياتها. تخيل شيء مرعب يصير على البث المباشر يعني بث مباشر مستحيل مو حقيقي مستحيل فهذا الشيء حقيقي 1,000,000%. وبعد ما انتهى اللقاء نزلوا تقرير بالتويتر والعنوان راح يصدمك. نهاية البرنامج عنوان مكتوب بنت تغير وجهها من وجه أنثوي إلى شكل وحشي. بالنسبة لي أقولا تلبس بيها جن لا سامح الله. وانتم شو تقولون؟ كتبونا بالتعليقات.